السلام عليكم شباب، شلونكم؟ إن شاء الله بخير. اليوم محاضرتنا عن physiology of the reflex. كintroduction السوماتيك موتور فاكشن، الوظيفة مال السوماتيك موتور تعتمد لي ultimately على الاكتيفيتي مال السباينال موتور نيورونز والهومولوجيس نيورون and the motor nuclei of the cranial nerves. تعتمد الوظيفة مالت السوماتيك موتور فاكشن راح تعتمد لي على نشاط الخلايا العصبية الحركية الموجودة وين بالشوكية والخلايا العصبية الموجودة بالموتور نيوكلاي. زين، الموجودة وين؟ بالكرانيال نيرف. So this neurons هاي الخلايا شو اسمه the final common pathway راح يكون to skeletal muscles. زين، الباثوي مالتها اللي يؤدي إلى skeletal muscles are pampered by impulse from an eminence area of descending pathway. زين، المسارات مالتها راح عبارة عن نبضات من مجموعة هائلة من المسارات descending. تمام. So other spinal neurons and peripheral efferent some of these inputs indirectly on alpha motor neurons, but many exert their effect via interneurons or via gamma motor neurons to the muscle spindle and back through the afferent fibers to the spinal cord. هسه هنا شنو يعني تنتهي بعض المداخلات مباشرة على اليمين على الألفا موتور. زين، ومرات أيضا توصل للسباين سبندل ماسلز. زين، أو عبر ال 1A fibers. زين، هاي فشي مقدمة هسه راح نعرفهم كلهم بالتفاصيل. الجاما موتور كذلك. زين، this involves converting on motor neurons have three major function. إلها 3 وظائف مهمة اللي هي induce voluntary activity. راح تسوي لي induce voluntary activity. كذلك راح تسوي لي to adjust posture and make movement smooth and precise. تمام. قلنا راح تعطيني 3 major function هذين الموتور نيورونز اللي هي أول وحدة راح تحث النشاط الإرادي. أنا راح أقدر أسوي حركة إرادية، أقدر أسوي flexion extension adduction abduction circumflexion. هذين كلهن براحتي راح أقدر أسويهن. زين، مو مثل القلب أنا يدق وينبض مو بكيفي. زين، العضلات السموث ماسلز الموجودة بالأمعاء الداخلية أو الموجودة بالرئة ذنها مو بكيفي أنا أقدر أحركهن. زين، ترى الدايفرام هم يختلف. الدايفرام عبارة عن عضلة نقدر أحركها، أنا أقدر أسوي لها دقل وانبساط، بس أنا دا أحكي على العضلات الموجودة بالأوعية التنفسية الدقيقة بطانة الرئتين. زين، هذني عضلات سموث ماسل ذني موجودات بالبطانة، ذني تحركين involuntary. تمام. عندنا الوظيفة to adjust body posture راح تعدل لي وضع الجسم. يعني أنا من أوقف ولا شو اسمه أثبت جسمي، هذا إنه هاي الدائرة راح تستقبل لي السنسيشن هذا معين. مثلا أنا شكيت بدبوس. زين، فوين راح ينقل لي السنسوري نيورون. هذا السنسوري نيورون وين راح يوديه إلى داخل السباينال كورد، يدخل لي عن طريق الدورزال هون. زين، هذا الدورزال هون وين موجود بالجراي ماتر. زين، مال السباينال كورد راح ينقلها إلى داخل شيء أو محطة راح تسمى بالانترنيورون. هاي الانترنيورون راح تروح تعالج معلومات تجينا من داخل الدماغ اللي هو شو اسمه على حسب الأصول، أو تخرج من الفنترال هورن تروح للموتور نيورون اللي هو راح يوصله للمسلز المعين المطلوبة على تحرك الجسم عن الألم أو عن الحافز المعين. عندنا بعد شو اسمه هو هنا اليوم موضوعنا هذا راح نتحدث عليه. هو راح ناخذ two type of motor output اللي هو reflex involuntary involuntary. تمام. وكذلك همتين sub division of reflex response include some rhythmic movements such as swallowing, chewing, scratching and walking. زين، هي حركات لا إرادية يعني تقريبا تصير إلى حد كبير، لكنها تخضع مرات التكيف والتحكم يعني شو اسمه الفولنتري. زين، يعني أقدر أسيطر عليها. عندنا الجنرال properties of reflex. عندنا هسه
properties and the basic unit of integrated reflex activity is the reflex arc that consists of reflex arc العفو. هسه رايكم اياها، رايكم في الصورة. هي شنو راح تتضمن لي، او خلي اشرح لكم على الصورة افضل. هاي الصورة ايش راح تسوي لي؟ راح تسوي لي consist of المكونات اللي تحتويها الرفلكس ار، اللي هي السنس اورجان اللي هو هذا اللي هو راح يسوي لي ستيميليت الريسبتر، راح يحفز لي الريسبتر ايش راح يوصلها الى السنسور نيرون، زين، او احنا نسميه الافرنت نيرون، زين. هذا الافرنت نيرون راح يودي الى السنترال انتجريتنج ستيشن، زين، او اللي هي تقريبا تصير 1 or more synapses، زين. هنا موجودة هنا مرات اكو اثنين، يعني مو بس وحدة، زين. النوبة الى الموتور نيرون او الانفرت نيرون، زين، وراها الى الافكتور اللي راح يعطيني الريسبونس، تمام. يعني هاي شو اسمه الريفلكس ارك، زين. هاي هنا شوفوا هاي مثل الفراشة هو الجراي ماتر، زين. وهاي هنا النقطة اللي بالنص هي شو اسمه السنتر كانال اللي هي تقريبا موجودة، هاي بعدين ناخذها ان شاء الله ما نتوسع. المهم، فهنا هاي الخضراء تشوفوها انترنيرون، هاي تقريبا مرات تصير اثنين او يعني وحدة او اثنين، زين. فهنا يعني هنا موجودة وحدة، وهكذا يعني يصير عندي مثلا فتح حافز معين رأسا تنتقل هاي وتصير استجابة، تنتقل للأعلى للدماغ، زين، إلى الكورتكس اللي تعطيني استجابة معينة وتودي لي الإفكت. عشان هذا يوضح لكم شلون تدخل الأفرنت نيرون اللي هي شو اسمه اللي هي السنسور نيرون، زين. راح تدخل عن طريق الدورزال روت، زين، أو الدورزال هورن، زين، or cranial nerves، زين، and have their cell bodies in the dorsal roots ganglia or homologous cranial nerve ganglia، زين. the afferent fiber leave via the ventral root او احنا نسميها ventral horn، زين، or motor cranial nerves راح تخرجها مادية من هنا، زين. activity in the reflex arc start in the sensor receptor with a receptor potential who ambiguated is proportional to the strength of the stimulus. This generates all our non-action potential in the afferent nerve. The number of action potential being proportional to the size of the receptor potential. هنا قلنا يبدأ التداخل بالمال شو اسمه الريفلكس ارك او النشاط مالته، زين، بالسنسور ريسبتر بالحركة او شو اسمه او يامن ويا with the receptor potential اللي يتناسب حجمه، زين، مع قوة المنبه اللي يولد، زين. فراح يولد لي فعل الامكانات الفعل الكل، يعني لو كلهن، زين، لو يسوي لي رد فعل للكل او لا شيء، زين، بالحسب الوارد. the number of action potential، زين، العدد مال الاكشن بوتنشال الموجوده، زين، راح تتناسب لي ويا حجم مستقبلات المحتمله، تمام. يعني انا قد عندي مثلا خلينا نقول مثلا انا احتاج مثلا خلينا نقول الطول مال الريسبتر هالقد، زين. فهو ايش راح يسوي؟ راح يعطيني مثلا الاعداد مالته راح تتناسب لي ويا حجم المستقبلات، يعني ايش كم المستقبلات يكون يمر عليه على مود يعطيني رد الفعل المناسب، فهو راح يتناسب وياهن، زين. بعد عندنا in the central nervous system، هذا المختصر مالته لازم تحفظون المختصرات لان السنة الجاية راح تصير كوما مختصرات وكل مادة لها مختصرها الخاص. So the response are again graded in the terms of excitated postsynaptic potential، هذا مالتين مختصر، and inhibitory postsynaptic potential at the synaptic junction، زين. هاي هماتين بالكتاب مال جينجليون العفو شابتر 6 تقدرون تطلعون أكثر إذا ما مفتهمين. تقريبا أخذناه نحن العام بالمرحلة الأولى. من توصل الإمكانية مالتها مع الفعل بالسباينال كورد، زين، المود أو الإفرنت موتور نيرف، زين، من توصل للإفكتر، زين، للاستجابة مالتها راح يصير لي a graded response is induced، زين، راح يحدث استجابة متدرجة. If the graded response is adequate to produce action potential in the muscles
muscle contraction will enure. زين إذا كانت الاستجابة المتدرجة كافية لإنتاج الأكشن بوتنشال زين بالعضلات، فراح ترتب على إيش راح يصير لي؟ راح يصير تقلص العضلات. زين أما بالنسبة شو اسمه activity in the reflex arc، زين إيش راح يصير؟ muscle contraction العفو is modified by the multiply input converting on the efferent neurons or at any synaptic station with the reflex arc. زين ايش راح يصير؟ راح يصير هذا التعديل، هذا النشاط بالرفلكس ارك عن طريق من؟ عن طريق المدخلات الموجوده متعدده المتقاربه على اليمين الخلايا العصبيه. زين او محط السنسيشن مالت السينابتيك سنسيشن بالرفلكس ارك. النون prograded graded response occur that is proportional to the magnitude of the stimulus that responds at the neuromuscular junction is also graded, though under normal condition it is also large enough to produce a response in skeletal muscles. هاي الاستجابة مرات تصير غير استجابة متدرجة تتناسب مع حجم الحافز. زين ويتم هم يعني إضافة تصنيف هاي الاستجابة عندها موجودة بالتقاط the stimulus يعني تعتمد أيضا هماتين على التقاطع العصبي العضلي اللي هو neuromuscular junction هو also graded. زين يعني يعتمد على التدرج مالتها وتقريبا تكون إلى النيوروماسكولار junction على الرغم من إنها دائما مرات ما تكون كبيرة بالظروف العادية دي، يعني ما تصير مثلا فد استجابة قوية أو كبيرة كلش على مود تكون لي مثلا استجابة بالعضلات الهيكلية. زين أما بالريفلكس آرك المخصصة للإرسال، زين تكون الاستجابة عبارة عن شلون إمكانيات فعلية بالكامل، يعني لو أسوي فعل لو ماكو فعل، يعني لو all our non-action potential، لو أسوي action لو ماكو action. So الريفلكس activity is steroid. فخلصنا هسه تقريبا قلنا لكم الكونكشن between afferent والefferent ذكرناها ماتين وراويناكم الصورة. somatic neuron قلنا هي generally موجودة in the spinal cord or brain. الافرنت نيورون انتر قلنا الدورزال روت او الدورزال هورن. زين والافرنت راح الفايبرز مالتها تخرج لي من الفنترال روت. زين وهذا البرنسبل معروف ده باسم بيل ماجنداي لو. تمام. عندنا المونوسينابتيك ريفلكس او اللي هو اول نوع من الريفلكس لان مثلا احنا عندنا انواع. زين اللي هو المونوسينابتيك ريفلكس وعندنا البولي سينابتيك ريفلكس. the simpler reflex arc is قلنا يعني هو one with a single synapses between the afferent والafferent neurons، يعني هو عبارة عن sensation دا يصير بين او شلون الفيدباك دا يصير من sensation على مود يعطيني فد تأثير او فد حافز معين. زين فهذن الريفلكس بأنواع. زين من هذن الأنواع هي المونوسينابتيك ريفلكس والبوليسينابتيك ريفلكس. أنا مثلا عندي هسه مثلا بالقدم هاي شو يسموها القدم؟ يسموها ني جيرك. زين من أضرب القدم بالهامر راح تعطيني مثلا ريفلكس أو تعطيني فد استجابة ريسبونس معين. فمن ضمن هذا عندنا الريفلكس. كذاكر هنا الريفلكس is the one single synapse between the efferent and afferent والefferent neurons. مطيني المونوسينابتيك اللي هو is which interneurons are interpused between the afferent and afferent neuron. العفو اللي هو تعريفه فوق هذا تعريف البوليسينابتيك reflex. There can be anywhere from 2 to 100 of synapses in polysynaptic reflex arc. When skeletal muscles with an intact nerve supply is contracted, this response is called stretch reflex or myotic reflex.
يعني عندنا هنا إذا صار مثلا حافز معين أو contract this response راح يسموه stretch reflex. زين، يعني يصير شلون connection. زين، فقلنا إنه مثلا أنا عندي فد عضلة ضربت التنزة مالتها وهي النيرف مالتها كل شيء ما بي أي انجل، ما بي أي إصابة، ضربت رأس راح يصير عندي استجابة، رأس راح يصير بيها contract، فهذا الريسبونس راح يسموه stretch reflex أو hermiotic reflex. So the stimulus that initiated this reflex is stretch of the muscles, and the response is contraction of the muscles being stretched. The sense organ is a small encapsulated spindle-like or fusiform shaped structure called the muscle spindle, located within the fleshy part of the muscles. فالاستجابة هاي ما تقلص العضلات. العضو الحسي عبارة عن هيكل صغير شلون المغزل، أو شكل مغزلي، هو يسموه سبندل، زين من اسمه مغزلي. زين، يسموه المسل سبندل. تمام، هذا يقع وين؟ داخل جزء شو اسمه، يكون داخل الفليشي بارت مال المسلز. زين، او يعني شلون بالنص، يعني بلب العضله. زين، هاي اشياء تنقل النبضات الصادره منين؟ the impulse originated from the spindle are transmitted to the central nervous system by fast sensory fibers that pass directly to the motor neurons that supply the same muscles. The neurotransmitter at the central synapse is glutamate. The stretch reflex is the best known and studied monosynaptic reflex, and it's typified by the knee-jerk reflex. هسه نحكي لكم عن knee-jerk reflex. تنقل هاي النبضات الصادرة من المصل سبندل. زين، عن طريق الألياف الحسية هاي السريعة. زين، تمر مباشرة إلى الخلايا العصبية اللي تزود نفس العضلة، يعني رأسا نفس العضلة الحركة، العصب نفسي راح ينقل لها أو راح تنقل منها وإليها على مود تسوي لي شنو؟ تسوي لي ريسبونس. تمام، عندنا قلنا ننقل العصبي بهذا المشبك. زين، السنترال سينابس هو الجلوتاميت. عندنا بعد شنو؟ ستريتش ريفلكس هو أفضل يعني ريفلكس يمكن دراسته موجود، اللي هو أو مدروس، يعني أبسط شيء واللي دائما يحبوه الدكاترة ويجيبوه بالإكزامينيشن هو الجيرك، ني جيرك ريفلكس. يعني دائما كل سهلة ورأسين يجيبوها وواضحة، بينما من تيجي هسه مثلا خذنا من المختبر انه من اضرب التندر مال البايسبس ما يبين الا الشخص مسوي لي اكسبوجر، او اضرب التندر مال الترايسبس هم ما يبين الا اشوف اكسبوجر واشوف العضله اني. زين، بينما الني من اضربها راسا سويت لي ريسبونس. تمام، الني جيرك ريفلكس اللي هي tapping the patellar tendon elastis the knee jerk, stretch reflex of the quadriceps femur muscles because the tap on the tendon stretches the muscles. يعني من أنا أجي أضرب مثلا الوتر مال هاي العضلة مال الباتلر تندون إليسايتس. زين، راح يسوي لي شنو؟ راح يسوي لي رد فعل ممتد المد الكارديوسيبس فيومرز، العضلة وعيد الرؤوس، العضلة الفخذية. زين، لأن هذا الضغط على هذا الوتر إيش راح يسوي لي؟ راح يسوي لي ريفلكس أو stretch المن هاي العضلة. زين، small contraction is observed if the quadriceps is stretched manually. يعني راح تلاحظ تقلص مماثل إذا تم شد هاي العضلة مال الفخذ شنو يدويا. The knee-jerk reflex is an example of a deep tendon reflex. DTR هاي يعني deep tendon reflex. A neurological exam and is graduated on the following scale. هاي شو اسمه الجريد هاي يمكن أخذناها نحن بالمختبر، اللي هي 0 يعني ماكو absence يعني ماكو أي استجابة. 1 يعني hypoactive، زين يعني ناقص نشاط عندنا. 2 brisk أو normal اللي هو الطبيعي. 3 يعني hyperactive without clonus يعني مفرط النشاط. زين، عندنا 4 بس ما عنده كلونس، نعرف الكلونس شنو.
4 hyperactive with mild clonus هسه معناته نعرفها. أو 5 hyperactive with sustained clonus. هذن يعني أعتقد يعني غير ضروريات الشرح مالتهن، يعني احنا اخذناهن بالمختبر، فيعني مو شي ضروري او فد شي مهم. الهايبر اكتف شارحين فد شي يعني اسباب مالتهن، هذين تقريبا تكون شلون الكلينيكال اكزامينيشن وفد شي يفيدنا. هم ماخذين من الباثو. مثلا عندنا اذا تشوفون الspinal nerve involved in testing virus DTRS is as follow biceps triceps patellar and Achilles tendon، يعني يفحص الدير مالتهم الموجودات هاي بالنهاية تقريبا، يعني هاي مو شيء ذات أهمية. نجي هسه للستراكشر مال المسل سباندل. قلنا has three essential elements أو three major important components اللي هي group of specialized intervisual muscle fibers with contractile polar end and a non-contractile center. Hi, number 1. Number 2, large diameter myelinated efferent nerve type 1A and 2 originated in the central portion of the interfacial fibers. And the last one is small diameter myelinated efferent nerve supplying the polar contractile regions of the interfacial fibers. It's important to understand the relationship of these elements to each other and to the muscles itself to procure the role of distance organ in signaling change in the length of the muscles in which it is located. Change in the muscle length are associated with change in joint angle. Those muscles spindles provide information on position. يعني ايش يقول؟ يعني يحتوي لكل مغزى مجموعة الياف، مثلا مجموعة الياف عضلية متخصصة او اعصاب واردة مثلا ذات قطر كبير، مثلا النوع اللي هو 1 A و2 تنشأ لي بالجزء المركزي. وكذلك ايضا myelinated ذات قطر صغير، زين، تجي من النخاع، زين. ولازم يعني من المهم أن نعرف فهم العلاقة مال هاي العناصر بعضها البعض وبالعضلة نفسها، على مود أعرف دور هذا العضو الحسي بالإشارة للتغيرات أو التشينج اللي راح يصير بطول العضلة، على طول العضلة اللي راح يصير بيها فد سنسيشن معين أو فد حركة أو فد شيء مهم. التغير بالعضلة مرتبط بما بالتغير بزاوية المفصل، يعني أنا مثلا أسوي extension أو شو اسمه فليكشن دا أغير بالعضلة، أو أيضا كذلك دا أغير بالمفصل. يعني المفصل مالتي مثلا نجي للني جوينت، الني جوينت من العظم راح يصير مثلا زاويته كبيرة أو زاوية أصغر، فهكذا راح تختلف طول العضلة، زين. أعتقد ولو الصورة مو واضحة دقتها، ولكن هي هاي المسل سباندل، شوفوا شلون موجودة. هاي هنا الألياف كل تحيطها هنا تتغطى بالألياف. تشوفون هاي هنا الألياف باللون الأصفر اللي هي الافرنت نيرف، زين، وهاي بالأخضر اللي هي الافرنت نيرف، زين. وهاي الفايبر مالت العضلات، شوفوا هنا الاند مالت الأعصاب، وهاي الاند مال الافرنت نيرف، زين. هسه راح نتوضح بعد أكثر. مثلا عندنا همات شغلة فاتتنا اللي هي reaction time، يعني مال الاستجابة response بالإنسان تكون تقريبا 19 إلى 24 ملي سكند، يعني تحتاج إلى 19 إلى 24 ملي سكند، ودائما من كائن إلى كائن تختلف. فهسه نشرح لكم The diametric respiration of the main components of mammalian muscles including، يعني أنا عندي المسل سباندل راح تحتوي لي على مكونات، زين. هاي المكونات شنو عندي؟ أنا مثلا عندي الانترفيشوال فايبرز مسل سباندلز اللي هي راح تكون عبارة عن نوعين، زين. وكذلك afferent sensory fiber ending and afferent motor fibers اللي هي تقريبا عصر gamma motor neurons. Three type of intervisual muscle fibers اللي هي dynamic nuclear pack
static nuclear pack and nuclear chain fiber. A single 1A afferent fiber innervates all three type of fiber to form a primary sensory ending اللي هي شنو؟ هي راح تمثل لي احنا عندنا بالسبندل muscles عندنا two kind of sensory ending، فراح يتكون لي أول primary sensory ending by a single 1A afferent fiber راح تغذي لي 3 type of fiber، زين، اللي راح تكون لي primary sensory ending، زين، اللي هي center of the spindle، زين، راح تغذي لي inverted the center of the spindle. عندنا a group 2 sensory fiber inverted nuclear chain and static pack fiber على مود يعطيني secondary sensory ending اللي هي موجودة وين قلنا بالنيوكلير، ترتبط لي with the end of the spindle muscles. تمام. عندنا بعد شنو بعد يعني فتشي وين من هنا group dynamic gamma motor neurons inverted dynamic pack fiber static gamma motor neurons inverted combination of the chain and static pack fibers. C عندنا compression of discharge pattern of 1A afferent activity during stretch alone and during stimulation of static dynamic gamma motor neurons. Without gamma stimulation, 1A fibers show a small dynamic response to muscle stretch and a modest increase in steady stretch varying. When static gamma motor neurons are activated, the steady state response increase and the dynamic response decrease. When dynamic gamma motor neurons are activated, the dynamic response is markedly increased, but the steady state response gradually return to its original level. يعني اللي افتهمناه شنو؟ الالياف هاي الحسين من مجموعة ثانية راح تقلنا تسوي لي السكندري هذا سنسور اندنج قلناها هاي، زين. الخلايا العصبية راح تغذي لي او تعصب لي مجموعة من الالياف السلسة والاعكاس الباك الثابتة ستاتيك باك، زين. على مود اقارن نمط التفريغ مال هذا النشاط اثناء التمدد، زين، او اثناء تحفيز الخلايا، زين، الديناميكية. يعني انا هاي استفاد عندها مقارنة، زين، من هذين الالياف يعني البرايمري والسكندري اقدر استفاد من عنده انه اقارن نمط التفريغ في النشاط، زين، اثناء التمدد واثناء تحفيز الخلايا العصبية، زين. يعني عندنا بدون تحفيز طبعا الجاما موتور، زين، without gamma stimulation تظهر قلنا الفايبر 1A استجابة ديناميكية صغيرة تمدد العضلات، زين، وراح تزيد زيادة بسيطة بإطلاق الحالة المستقرة، يعني الحالة المستقرة راح تزيدها شوية، زين. من يتم تنشيط هاي الخلايا العصبية تزداد استجابة هاي الحالة مالتها وتقل الاستجابة الديناميكية. من يصير تنشيط الخلايا العصبية راح تزداد الاستجابة بشكل ملحوظ، بس الاستجابة الحالة المستقرة راح تكون تقريبا متدرجة، زين، يعني بالمقاس إلى المستوى الطبيعي، زين. يعني شلون في ستيج، زين، ستيج، زين، بالمقارنة ويا الحالة الطبيعية. عندنا الانتر سبيشال فايبرز راح تكون positioned in the parallel to the extravisual fibers، راح تكون بالتوازي مع الألياف الخارجية، زين، اللي هي المختصة بالوحدات الانقباضية اللي هي تسوي انقباض، زين، يعني بننتظموا وياها. with the ends of the spindle capsule attached to the tendon at either end of the muscles. راح هذا أيضا مع نهايات كبسولة المغزى متصلة بالأوتار بأي طرف من عضلة العضلة. عندنا بعد intervisual fibers don't contribute to the overall contract force of the muscles but rather serve pure sensory function. There are two types of intervisual fiber in
mammalian muscles spindle. The first type contain mononuclei in the deltoid central area and is called nuclear bark fiber. There are two subtype of nuclear bark fiber احنا قلناه اللي هو الديناميك والستاتيك. بينما second individual fibers type اللي هو nuclear chain fiber is the thinner and shorter and lack defined bark. هذا توضيح اللي ذكرناه قبل شوية. Typically each muscle spindle contain 2 or 3 nuclear bark fiber and about 5 nuclear chain fiber. There are two kinds of sensory ending in each spindle. Single primary اللي هو group 1A ending and up to 8 secondary اللي هو group 2. يعني اكو نوعين من النهايات الحسية بكل مغزل. نهاية أولية اللي هي المجموعة الأولى A حتى 8 نهايات ثانوية زي المجموعة الثانية. تلتف هاي النهاية مال ال 1A afferent fiber work around the center of the dynamic and static nuclear bark زين and nuclear chain fiber group 2 راح located adjacent to the center of the static nuclear bark and nuclear chain fibers. This fiber don't invariate the dynamic nuclear يعني اللي هن group 2 sensor fiber اللي هي راح تكون وين النيوكلير باك والنيوكلير chain fiber. فهاي fibers don't invariate the dynamic nuclear bark fibers اللي راح تغذيها الجروب A هو 1A sorry are very بس الجروب 1A راح يكون very sensitivity to the velocity of the change in muscle length during a stretch يعني dynamic response. Those they provide information about the speed of movement and allow for quick corrective movement. يعني توفر لي معلومات حول سرعة الحركة وتسمح لي بالحركات التصحيحية والسريعة. تمام. يعني هي حساسة للغاية لسرعة التغير طول العضلة يعني استجابتها ديناميكية كل شيء. وقلنا توفر لي معلومات حول سرعة الحركات وتسمح بالحركات السريعة. توفر لي أيضا نشاط الحالة المستقرة المجموعة جروب 1A and 2. كذلك أيضا provide information on steady state length of the muscle static response. The two track the dynamic and static component of activity in 1A afferent during muscle stretch. Note that they discharge most rapidly while the muscles is being stretched. يعني راح يصير بها shape area of graph and less rapidly during sustained stretch. The spindle have a motor nerve supply of their own called gamma motor neurons. They are 3 to 6 micrometer in diameter and consist about 30% of the fibers in the ventral root. There are two types of gamma motor neurons, dynamic اللي شو اسمه dynamic and supply dynamic nuclear bark fibers وعندنا nuclear bark fibers and nuclear chain fiber activation. وعندنا الستاتيك اللي هي تغذي supply static nuclear bark fiber and nuclear chain fiber. Activation of dynamic gamma motor neurons راح يسوي الزيادة بالديناميك sensitivity of group 1A entering. activating مال الجاما موتور نيورونز زين راح يسوي increase the tonic level of activity in both group 1A and 2 ending. Decrease the dynamic sensitivity of group 1A afferent and can prevent sensing of 1A afferent during muscle stretch. يعني إذا تزود هاي الألياف القياس قلنا إذا زدت زيد تنشيط الخلايا هاي راح تزيد الحساسيات الديناميكية لنهاية المجموع وتنشط الخلايا العصبية وتزيد من مستوى النشاط كليهما. بس إذا قللنا الحساسية لواردات المجموعة يمكن أن راح تمنع إسكات العناصر اللي هي مال الجروب 1A. الصورة توضح لنا الرفلكس والموفمنت الموجودة لدى الصغير
شلون تصير او هذا static gamma fiber هماتين شلون يصير بها الموفمنت of posture and movement اللي هي voluntary control of posture and movement تصير بالسبندل. شوفوا هاي الستاتيك باللون الوردي هاي صغير هنا، شوفوا هاي الستاتيك فايبر وهاي الدايناميك. زين هاي تايب 2 وهاي تايب 1A وهاي نيوكليار تشين فايبر، هاي ستاتيك نيوكليار باك فايبر وهاي دايناميك نيوكليار باك فايبرز. هاي الصورة كلش حلوة، زين تفيدكم ان شاء الله. ادزلكم اياها وين الملف. هاي هماتيا من المحاضرة مال الدكتور. كلهم ذكرناها ذني الحمد لله والشكر، اللي هي تايب مال الفايبرز، وقلنا انه الفايبر مال ال1A مباشر تنتهي fibers and directly on motor neurons supplying the extra basal fiber of the same muscles. The reaction time is the interval between the application of stimulus and response. In a human, the reaction time for stretch reflex يعني النورمال الطبيعي هذا هم ذكرناه من 19 إلى 24 ملي سكند. And weak stimulation of sensory nerve from the muscles that stimulate only one A fibers caused a contract response with a similar latency. زين ايضا هماتين التحفيز الضعيف للاعصاب هذا تحفز الياف 1A راح يسبب الاستجابة مقلصة مع زمن انتقال مماثل. عندنا أيضا because the condition velocity of the efferent and efferent fiber type are none and the distance from the muscles to the spinal cord can be measured. It is possible to calculate how much of the reaction time was taken up by condition to and from the spinal cord. السبب مالتهن انه شو اسمه من قلنا لان سرعات هاي التوصيل انواع الالياف الوارده والصادره يمكن قياس، نقدر نقيس المسافه من العضلات الحبل الشوكي. زين فمن الممكن هماتين حساب مقدار وقت رد الفعل اللي يستغرق الوقت مال التوصيل. زين من والى عندما نطرح مثلا القيمه مال وقت رد الفعل وش اسمه الباقي راح يصير التاخير مال راح يصير بالالياف اللي يستغرق هذا النشاط. زين تقريبا يطلع 0.6 أو 0. إلى 0.9 ملي سكند، يعني الحد الأدنى هو 0.5 ملي سكند. زين يعني تقريبا بعد ما عندنا شيء يذكر هنا الدايجرام the pathway responsible for the stretch reflex and the inverse stretch reflex. Stretch stimulates the muscle spindle which activated fibers that excited the motor neuron. Stretch also stimulate the Golgi tender organ which activated LB fiber that excited an interneuron. هذا إن شاء الله صح ناخذهن بعدين. نجي للفكشن مالت شو اسمه أو هاي السبندل. The spindle have a motor nerve supply ذكرناها تقريبا. الجاما جروب the gamma efferent or the small motor nerve system go extensively to the spindles. Large beta motor neurons innervated both intervisual and extravisual fibers. Large alpha motor neuron innervate extravisual fibers. هذا نعم ماتنت الحفظ. عندنا وراها راح ناخذ شو اسمه همات ذكرناها اللي هي تندون ريفلكس والمسل تونز. زين ستاتيك ستريتش ايضا ذكرناها بالفايبرز. اظن شيء الفاكشن مال المسل سبايندلز ذكرناها تقريبا احنا قبل شويه بالبدايه مال شو اسمه الريفلكس. قلنا انه وظيفتهن proprioception يعني one of sensory receptor which determine position of the body parts, preventing unwanted stretching change in length detected by muscle spindle also important. يعني أنا مثلا تعتمد هاي الحركة على اليمن على الزاوية بين المفصل والعظم يعني طول العضلة. Prior with the extra visual fibers initiated reflex contraction of the extra visual fibers. عندنا الفاكشن قلنا شنو when the muscle spindle is stretched its sensory ending are destroyed and receptor potentials are generated.
This in turn sets up action potential in the sensory fibers at a frequency proportional to the degree of stretching, because the spindle is in parallel with the extravisual fiber. When the muscle is passively stretched, the spindle are also stretched, referred to as loading the spindle. This initiated reflex contraction of the extravisual fibers in the muscles. On the other hand, the spindle efferent characteristically stop firing when the muscle is made to contract by electrical stimulation of the alpha motor neuron to extra visual fiber, because the muscle's shortness while the spindle is unloaded. قلنا وظيفتها انه عندما يتم شد المغزل اللي هو السبايندل، راح تنشأ نهاية الحسية وتتولد امكانات بحيث المستقبلات تقوم شو تسوي؟ هذا تتولد هذا السنسوري distributed and receptor potential are generated. راح يصير عندنا receptor مال potential راح تتولد لي. هنا راح تقوم بدورها بإعداد إمكانات العمل مالتها على مود تقوم ترتب شغلها زين أو تتناسب مع درجة التمدد مالتها، نظرا لأن المغزل شنو راح يصير موازي للألياف الخارجية. يعني المغزل راح نشوف من نشوف الصورة مالته، خلينا نشوف هنا إذا أكو صورة قريبة علينا. وين صورة صورة هاي، شوفوا المغزل شلون صار باتجاه موازي. شوفوا هاي، لا وين رحنا؟ زين صورة قريبة، هذا المغزل شوفوا شلون موازي للألياف. زين شوفوا هاي هنا الصورة، هاي موازي للألياف يعني باتجاه الألياف. زين فعندنا شد العضلة. زين راح يتم أيضا شد المغزل. هنا راح يسموه شنو؟ loading the spindle. هنا راح يبدأ شو اسمه initiate reflex contraction of the extra visual fibers الألياف الخارجية مع العضلات. راح يتوقف المغزل بشكل مميز عن إطلاق، يعني شلون راح يوقف التحفيز stop firing. زين فشنو يتم جعل العضلات تتقلص عن طريق التحفيز الكهربائي اللي هو action potential or electrical stimulation of the alpha motor neuron to extra visual fibers because the muscle shortness، لأن العضلات تقصر بينما يتم تفريغ المغزل. هنا وين وصلنا؟ هاي الفانكشن الالفا اند جاما لينكيج اللي هي كلش مهمة. مثل ما ذكرنا فوق انه الالفا موتور راح شو تسوي؟ راح هذا تغذي الاكسترا نيرفيت the extra visual fibers، بينما الجاما تغذي لي initiated. So stimulation of the gamma motor neurons causes the contractile end of the intervisual fibers to shorten. This stretch the nuclear pack region inject impulse in sensory fibers. If the whole muscles is stretched during stimulation of the gamma motor neurons, the rate of discharge in sensory fiber is further increased. So مثل ما يقول الدكتور there is evidence of increase of gamma efferent discharge along with the increased discharge of alpha motor neurons. يعني أنا أدي زاد أتخيل وديك هم راح تزود لي الانقباض مال الإكسترا فيجوال، فهكذا راح شنو يصير أدي؟ راح يصير أدي increased discharge. تمام. عندنا المصل can be made to contract via stimulation، هاي ذكرناها. عندنا الeffect and control of gamma efferent discharge. Postural control the sensitivity of the muscle spindle and hence their threshold of the stretch reflex in various parts of the body. Anxiety accepts movement is associated with a greater efferent discharge, stimulation of the skin, especially by neoxins. Dynamic and static response of muscle spindle efferent influence physiological tremor. The response of the sensory fiber ending to the dynamic as well as the static events in the muscles is important because they promote marked physics response help to cause by a conditioned reply in the feedback lobe
regulation muscle length. Normally a small oscillation occur in this feedback loop. زين. فهذني أيضا ال effects and control of the gamma efferent discharge. يعني تقريبا شو يصير هماتين أقفد ملاحظة هي أثناء الحركات من يصير مثل الرعاش يكون أكثر وضوحا إذا لم يكون مثلا ما عندنا شو اسمه تريمر اللي هي هاي الفيزيكال تريمر ذكرتها بالأخير would be more prominent if it's not for sensitivity of the spindle to velocity of stretch. يعني إذا ما عندي فد velocity شو اسمه sensitivity تكون واضحة. زين. أو مرات تكون مبالغ بها في بعض المواقف. زين. مثلا بالقلق أو شو اسمه أو مثلا يصير عندنا toxicity مال drug. زين. تكون واضحة أيضا. بعد شو عندنا